السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها المستمعون الكرام، هذا المسجد الجميل الجذاب الخلاب بين أيديكم هو المسجد الجامع الذي يعرف ويشتهر في جميع العالم. هذا المسجد يقع في عاصمة الهند دلهي الجديدة. هذا المسجد الأكبر الذي يتسع ل25,000 مصل في وقت واحد. هذا المسجد له منارتان. بين أيديكم هذه المنارة التي من هذه المنارة يمكنكم زيارة دهلي من طولها وعرضها. هذا المسجد الذي قد أمر ببنائه الإمبراطور المغولي شاه جهان، الذي قد بنى التاج محل بذكرى زوجته الحبيبة. هذا المسجد جدير بمشاهدتكم وزيارتكم. مرحبا بكم في الهند وفي عاصمة الهند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.